صباح واهلا وسهلا على القناه. اليوم بدي اتحدث معكم عن الابديت اللي نزلنا باكتوبر عليه للفايند اكس 2 برو من ColorOS 11. نزلوا الفلكس دروب عليه للتليفون، هيدي شغله كتير جديده وبنقدر نشوفها ان شاء الله قريبا على كل التليفونات اللي حيصير عندها ColorOS 11. يلا انا طارق، شكرا جزيلا على كل الناس اللي عملوا اشتراك. خلينا نبلش الفيديو. انا عم بستعمله للكولر او اس 11 عليه للاوبو فايند اكس 2 برو لمده طويله. هلا عملت فيديو عليه للقناه الانجليزيه تاعيتي من قبل، بس اليوم بدي افرجيكم على التجديد اللي اجى جديد. باكتوبر نزلوا تجديد عليه للكولر او اس 11، هذا البيتا البروجرام اللي عليه، وقدرنا ننزل عليه شغلتين جديده. بس اول شغله انا بحب افرجيكم عليها هيدي انه بنقدر نعمل بسموها الفولدر كومبينيشن. معناته خلينا نفوت لهون، حافتح هون حطلع التطبيق لفوق، خلينا ننزل واحد مره ثانيه هذا الفت. لما نحطهم مع بعض بيصير عندي فولدر موجود هون مسمينه هيلث كير، ما بعرف ليه، بس هي جديده هون. فينا نستعمل هذا، بنقدر نمسك اصبعنا بنوصلهم اثنيناتهم مع بعض، بنقدر نعملوا كومبينيشن. سو هالتطبيقات اللي انا حطيتهم من فوق صاروا هون بنضلها تحت الاسم الجوجل. كتير كتير منيحه. كمان فينا نعمل الايكون باكس تاعتنا اللي بدنا اياها لوحدنا، ما ضروري نغير، نعمل اللي بدنا اياه. بدكم تستعملوا الموجود بالتليفون فيكم، واذا بدكم تنزلوا شيء ثاني من الجوجل بلاي ستور بيمشي كتير كتير منيح. عندنا كمان الباور منيو اللي بيجي مع الاندرويد 11، اذا بنكبس بشويده بيعطينا كل الهوم كنترولز مع الباور منيو الجديد اللي اجى معهم. كل الشغلات كتير كتير منيحه، والتليفون سريع سريع سريع، عم بقول لكم سريع بشكل رهيب. اللي الناس سالوني على التويتر قالوا لي يا طارق انت عم بتسرع الفيديو لما عم بتعملنا اياه ولا هذا هو اللي قد سرعته؟ لا، هيدي هي سرعته للتليفون مع الكالر OS 11. كتير كتير منيحه. نزلوا لنا كل الشغلات الجديده مثل ما فرجيكم الايكون باك، الكستمايزيشن. كمان عندنا هون الاولويز اون ديسبلاي، هيدي اللي مثل فرجيكم عليها هون. انا عملتها هيدي الديزاين هيدا كله تبعي انا. فينا نفوت عليه بالسيتنجز، فينا ننزل وفينا نظبط كل هالشغلات تحت الكستمايزيشن. بنفوت هون تحت الاولويز اون ديسبلاي وفينا نغيرهم مثل ما عم تشوفوا عندي كل هالموديلات الموجودين هون. فيني اكبسهم بتشوفوا كل هالشغلات، وفيكم تعملوا اللي بدكم اياه وتظبطوها. هيدي شغله كتير كتير منيحه وجايه فيه لهالتليفون. عملت انا فيديو بالانجليزي، اذا بدكم تشوفوه بعطيكم اللينك تبعه تحت اذا بتحبوا تشوفوا بس الشغلات الجديده عليه للكولر OS 11. بس الشغله الجديده اللي عجبتنا كتير كتير فيه لهالتليفون هالمره هي اسمها الفلكس دروب. يعني مثلا اذا بنفتح انستغرام ولا اي تطبيق عاده بنعمل سوايب نص لفوق تعطينا الريسنت، ما هيك؟ بس اذا بنعمل سوايب لفوق وما بنخلي اسمنا يروح، بنشوفوا عندنا صار زرين تحت، واحد صغير للفلكس دروب صغير، وواحد الفلكس دروب الويندو صغير اللي بيوقف هيك. هيدا فلوتين ويندو بيوقف لوحده، بيخلينا التطبيق فينا نستعمله، فينا نغير اللي بدنا اياه، كل شيء بيمشي. اذا بدنا نستعمله بس نحطه بلا جنب، بس بدنا نتسمع عليه ما بدنا نسكره، بنقدر نحطه لفوق ونقدر نعمل شغلات تانية. مثلا اذا بتفتحوا مثلا الموسيقى على اليوتيوب، بس لازم تكونوا عم تتفرجوا على اليوتيوب لانه ما عندكم حساب البريميوم معهم، هيدا بتمشي كتير منيح. غير هيك اذا بدنا نشوف فيديوهات كمان ونعملهم بوب اب وما عندنا البريميوم وعاده ما بيمشي على التليفون عاده لوحده، فينا نعمل نفس الشيء. ولما بدنا نسكرها بنسكرها منيح. خليني افرجيكم هون بنفتح التيك توك. هون حافتح واحده صغيره، حافتحها لفوق وننزلها، خلينا نطلعها لفوق شوي وننزلها على اليمين، بتضلها واقفه فوق مثل ما عم بتشوفوا الصوره ماشيه والصوت بيجي منها. فينا نعمل نفس الشيء مع اي تطبيق ثاني. بتمشي مع كل التطبيقات الموجوده، مجرد ما نرفع لفوق ونعملها لتحت. ما بتمشي من الريسنس، بس بتمشي اذا مثلا هون نفتحها لفوق، اذا بدي اعملها صغيره بس بعملها بوم تطلع لفوق، بكبسها هون بياخذها لهون. اذا بدي افتحه اي شيء ثاني، اي تطبيق ثاني، الجوجل بلاي ستور نفس الشيء بيفتح لوحده، فينا نضلنا نستعمله هيك. وفينا كمان نعمل نفس الشيء هون لفوق. كتير كتير منيحه وكتير هينه نستعملها. التجديد تبع الكولر OS 11 شيء بيجنن على التليفونات تاعت اوبو. السرعه تاعيته للتليفون الفايند اكس 2 برو كانت سريعه قبل التطبيق ال 11 اللي اجى معهم للكولر OS 11، بس بعد ما نزلته هيدا صار اسرع بكتير. كل شيء بيفتح وبيسكر منيح. الكونكشن تاعيته والبطاريه الباتري درين تاعيتها اللي كان عندنا المشاكل باول ما نزلوا البيتا، بقى في مشاكل اطلاقا. انا بستعمل هالتليفون كتير كتير وما عندي اي اشكال فيه. الشغلات الجديده اللي عم بتضلها تجي معناته كل تجديد عليه للتليفون بشهر اكتوبر بشهر نوفمبر حيعطونا مواصفات جديده، نيو فيتشرز عليه لهالتليفون. وهيدي شغله كتير كتير بتشجعني انه نجربه لهالتجربه تاعت الكولر OS 11. خبروني تحت قولوا لي شو رايكم فيه للكولر OS 11، خاصه هالتجديد الفلكس دروب اللي اجى عليه. وغير هيك هل انتم جربتوه على التليفونات تاعيتكم ولا بتحبوا تجربوه، خاصه اذا عم تستعملوا تليفونات اوبو؟ يلا شكرا جزيلا على كل الناس اللي عملوا اشتراك، بشوفكم ان شاء الله بالفيديو جديد.